ردوا بين عساقينا في ال choix تاع الصباط، ال choix تاع السبادري، ال choix تاع الصندال. كيفاش ينجم يكون؟ يعني يلزم يكون plus ou moins semelle orthopédique كان نجمو نقربوا فما، على خاطر orthopédique et semi-orthopédique. تكون ال composition تاع ال matière تاع الصباط حاجة باهيه برشا، باش ما يعملش ريحه وما يعملش العرق والجو هذاك الكل. في الوقت هذا. exactement، طقسنا يقتل ويهبل، محلاه كل شيء. توا باش نتعداو لل tendance. exactement، شنو هي ال tendance؟ ال tendance رجعوا برشا حاجات قدم كنا نراهم نحن صغار. مثلا؟ c'est fou، les pompons. Les pompons في les mocassins و les franges في les talons. في الاولاد زاد، في les mocassins تاع الاولاد رجعوا les derbys كالعاده، صبابط العاديين اللي simples اللي بربايت، voilà. Les boots à talons carrés. donc احنا نحكيو على الرجال هونيا. اي لا لا، توا وانا نحكيو نساو رجال. اه، les deux. voilà، الدار رجع لنساو رجال اللي دا العباد ديما تقول لا نتاع شتاء شتاء، or que دا ماهوش تاع شتاء، خاطرها matière تتلبس اكثر في الصيف وبلاش classe تنجم تكون زاد كيف كيف، خاطر c'est une matière souple وتشرب العرق. عندنا زاد le cuir souple اللي هو توا وقته، يعني des chaussures ال cuir souple. وقت فما زاد la toile رجعت في certaines marques de chaussures ولا certains styles، صبات toile وكل شيء. اما ردوا بين عشتاء خاطر يصفي شم الماء فينا، ولا كيما دا ما يتلبسش في الشتاء خاطر يتهلك. هذا الكل normalement c'est les chaussures de la saison.